السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة ديالي. اول حاجه نعرف براسي، معكم انجينيور جيني سيفيل خدامه في لو سيكتور بيبليك. بويسك انا من الديبار كنت انتريسي بهاد لو سيكتور بيبليك. كانت عندي اوبورتونيتي ندوز 4 ايبروف زورال. كنت ديما كنتقبل في ليكري، مي مالوغوزمون لي 3 بروميير زونتروتيان كانوا طالبين ان سول انجينيور، دونك ما كانش عندي لا شونس باش نتقبل، مي تقبلت في لو 4. بويسك دوزت plusieurs épreuves orales. بغيت نعطيكم اون ايدي على لي كيسيون اللي كيتبوزاو في اللوغال باش تقبلوا في لا فونكسيون بيبليك، وهادشي سولون مون اكسبيريونس. اول حاجه كطيح على بالكم هي واش اللغه كيدوز بالفرنسي ولا بالعربيه. المهم بالنسبه ليا انا بيرسونيلمون لي زونتروتيان اللي دوزت كاملين كانوا كيسولوني بالفرنسي، وكنت كنجاوبهم بالفرنسي ابا واحد المره. في واحد اللغه هو كان داز كامل بالفرنسي، حتى الاخر طلبوا مني تقديم على راسي بالعربيه الفصحى. المهم هادشي اللي غنقول لكم على حسب تجربتي انا في اللغات. صراحه ما سولتش لي زوطخ، ما عرفتش كاع لي زانجينيور كيهضروا معاهم جيست اون فرونسي. كونسيرنو لي تكنيسيان وصحاب باك بليس دو، الصراحه اوكين ايدي واش داكشي كيدوز بالفرنسي ولا العربيه. بالنسبه لهذا الفيديو غنهضر لكم فقط على داكشي اللي شفت انا واللي عشتو في تجربتي مع اللغال. يعني غنقول لكم فقط لي كيسيون اللي سولوني شخصيا. واخا الصراحه ما عقلتش عليهم كاملين. يعني ما غاديش نقول لكم دي كيسيون ولا نجبد لكم شي حاجه من جوجل ولا يوتيوب ولا اون اوتر سورس. كوم سا غنكون واقعيه معكم اكثر. Pardon. Donc les amis, وي حاجه اخرى، هذا الفيديو غندي نهضر معكم بالعربيه ونشرح لكم لي كيسيون بالعربيه، واخا داكشي داز بالنسبه لي انا بالفرنسي. كوم سا باش الناس اللي عندهم بروبليم مع الفرنسي حتى هما يستافدوا معنا وتكون عندهم اون ايدي على اللغه ديال لو سيكتور بيبليك. دونك لي زامي، اول حاجه كانوا كيبداو بها ريبريزونتيفو ليك. ابار اون سول فوا واحد كان قال لي، الصراحه ما عقلتش مزيان، راكم عارفين تقريبا هادي عامين، المهم الا نفعني عقلي. كان قال لي vous avez réussi l'épreuve écrite, félicitations, je vous souhaite bonne chance pour votre épreuve orale. ابخي جو بونس عرف براسو بسميه ديالو، عرف بلي ممبر ديال الجيري، ومن بعد سولني على شي حاجه الصراحه اللي ما عقلتش عليها. المهم بداش ليا بديك بريزونتيفو. مي دون تو لي كا جو فو كونساي انكم تشدوا ورقه وستيلو وتوجدوا واحد بريزونطاسيون على ريوسكم وتحفظوها بار كور، باش كومسا ملي طلبوا منكم انكم تبريزونطيو ريوسكم يكون الجواب واجد. وهادشي نيت غيعاونكم باش au fur et à mesure، يعني au cours ديك البريزونطاسيون يتحيد منكم لو ستريس اي لو تراك. دابا ندوزو لي ستاج. وي ديجا سولاتني وحده من الجيري شنو استفدتي من لي ستاج اللي دوزتي، شنو هما لي طاش اللي درتي في ستاج الفلاني. واحد الحاجه طلبوها مني با مال دو فوا، اللي هي parlez-nous de votre projet de fin d'études. وكان واحد سولني على لا سيكسيون ديال التونيل، مع انا خدمت على التونيل في بي اف او ديالي، وسولني على لا لونغور ديالو. اوروزمون كنت عاقله على هادشي. قبل ما ندوزو للتروازيام بوين، بغيت منكم تابوناو معايا في لاشين، وإلا عندكم اي اقتراح او اي حاجه بغيتوني نهضر عليها باش تستافدوا من الاكسبيريونس ديالي، نيزيتي با انكم تمونسيونيوها ليا في لي كومونتير. دونك maintenant je passe. Donc pas mal de fois سولوني على des choses liées للسبيسياليتي ديالي، sachant que انا ingénieur en génie civil. Par exemple, كانوا طلبوا مني les définitions telles que qu'est-ce qu'un marché public,
qu'est-ce qu'un bordereau des prix, شنو هو le rôle du maître d'ouvrage. déjà سولوني على l'étanchéité. كان واحد قال لي quels sont les intervenants d'un projet de construction. في واحد l'entretien كنت قلت ليهم بلي انا كندير اوتو فورماسيون. سولوني شنو كندير في هاد لوطو فورماسيون، وبديت كنشرح ليهم لي شوز اللي كندير في هاد لوطو فورماسيون، وبارمي هاد لي شوز جبت ليهم لي لوجيسيال، وهو يسولني بحالاش هاد لي لوجيسيال، وقال لي واش نامبورط كي يقدر يميتريزي هاد لي لوجيسيال. غير هنا اونتر بارونتيز ديروا في بالكم اي حاجه جبتوها للسانكم يقدروا يسولوكم عليها. بون مرة أخرى طلبوا مون افي على الباتيمون. قالوا لي ملي دخلتي كي جاك هاد الباتيمون، زعما الباتيمون ديال ديك الإدارة، واش هو هداك ولا ناقصاه شي حاجة. باردون. alors je passe. Donc هنا يقدروا يسولوكم par exemple que savez-vous de notre agence ou notre office ou voilà etc. يقدروا يقولوا لكم شنو هو لو رول ديال notre ministère. دونك ما فيها باس الانسان يدخل السيت ديال المينيستير ولا لاجونس، يعني فين باغيين دوزو اللوغال، كوم سا تكون عندكم اون ايدي قبل ما دوزو هاد اللغة. بون هاد لا كيسيون تبوزات عليا بزاف ديال المرات. pourquoi voulez-vous travailler dans le secteur public. déjà سولوني واحد كان قال لي الا جاوك deux opportunités، وحده في le secteur public والاخرى في le secteur privé، دونك شنو غادي يكون لو شوا ديالك، سورتو الا كان لو سالير في البريفي طالع على البيبليك. عاود سولوني اسكو واحد النهار كانوا سولوني اسكو vous avez déjà passé des épreuves orales، ومع كنت قلت لهم وي. الصراحه ما عقلتش واش كانوا سولوني ابري على لا دات ديال هاد لي زيبروف زورال، زعما فوقاش دوزتهم. صراحه ما بقيتش عاقله. جو باس. هنايا عندكم لي سوجي داكtualité. واحد المره كانوا سولوني على لو موفمون دي جيلي جون، مون افي اكسيتيرا. راكم عارفين بحال هاد لي كيسيون، يعني il est préférable تكونوا متبعين لي زاكtualité. ما عرفتو يقدروا يسولوكم نتوما وزهركم. وكانوا سولوني دي كيسيون بحال هاد الشكل. qu'est-ce qui vous motive au travail, préférez-vous travailler seul ou en équipe, quel type d'environnement de travail préférez-vous. Bon, si quelqu'un parmi vous déjà دوز l'oral في le secteur public يكتب لنا في les commentaires les questions اللي سولوه باش tout le monde يستفد. وانا حاولت نعطيكم جيست اون ايدي على لي كيسيون اللي عقلت عليهم. جو بو با نعقل على كل شيء. وما تنساوش تابوناو وديروا جيم. والله يوفق الجميع.